في دهاليز النفوس وبيوت المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله الذي جعل البيوت سكنا، وجعل بين الأزواج مودة ورحمة، وأمر ببر الوالدين وخفض جناح الذل لهما من الرحمة. إن أعظم المعارك التي يخوضها المرء في حياته ليست تلك التي تدور رحاها في ميادين القتال بالسيوف والدروع، بل هي المعارك الصامتة التي تدور داخل الجدران الأربعة للبيوت، حيث تتشابك العواطف وتتصادم الرغبات وتختبر النفوس في أعمق قيمها وأخلاقها. ومن بين أعقد هذه العلاقات الإنسانية وأكثرها حساسية في مجتمعاتنا هي تلك الرابطة التي تجمع بين الأم التي أفنت عمرها في تربية ابنها وترى فيه كل دنيتها، وبين الزوجة التي جاءت لتشارك هذا الرجل حياته وتبني معه عشا جديدا ومستقلا. في كثير من الأحيان لا يكون الخلاف بين الحماة والكنة نابعا من شر متأصل في النفوس، بل هو صراع مشاعر متداخلة: غيرة الأم الخفية من أن تفقد مكانتها والصدارة في قلب ابنها، ورغبة الزوجة الفطرية في الاستقرار والخصوصية دون تدخل. وفي وسط هذا التجاذب يقف الابن والزوج حائرا ممزقا بين جنه تحت أقدام أمه وبين ميثاق غليظ يربطه بزوجته. ولكن كيف يحسم الإسلام هذا الصراع؟ وكيف يحول الدين الأخلاق النظرية إلى واقع حي ينقذ البيوت من الخراب؟ هذه القصة الواقعية التي نعيش تفاصيلها ليست مجرد حكاية عن خلاف عائلي، بل هي مدرسة في فقه المعاملات، ودليل عملي على أن الصبر والاحتساب والدفع بالتي هي أحسن كفيلة بتحويل نيران الغيرة والمشاحنات إلى برد وسلام وينابيع من الود لا تنضب. هنا تسرد القصة كاملة بمقاطعها التي دارت بين أحمد ومريم والحاجة فاطمة، وحتى لحظة وفاة الأم وهي راضية. هذه قصة واقعية طويلة تحمل في طياتها تفاصيل الصراع الأزلي المعتاد بين الحماة والكنة، ولكنها تأخذ منحا عميقا يتماشى مع قيم الدين الإسلامي الحنيف، لتنتهي بدرس وعبرة تصنع فارقا. قصة بيوت تبنى بالصبر. كان أحمد شابا بارا بوالدته، نشأ يتيم الأب، فكانت أمه الحاجة فاطمة هي كل دنياه، وكان هو كذلك مركز كونها وعوضها عن سنوات الشقاء والترمل. عندما بلغ أحمد 30 من عمره قرر الاستقرار واختار مريم زوجة له، فتاة ذات دين وخلق وجمال. في البداية طار قلب الأم فرحا، لكن مع دخول مريم إلى البيت، حيث اشترط أحمد أن تعيش أمه معهما في نفس المنزل برا بها، بدأت خيوط الصراع الخفي تغزل ببطء. بداية الشرارة، غيرة المحبة. لم تكن الحاجة فاطمة امرأة شريرة، لكنها كانت تعاني من متلازمة البيت الفارغ، وخوف خفي من أن تسحب هذه الدخيلة الجديدة بساط اهتمام ابنها الوحيد من تحت قدميها. بدأت المشاكل من أبسط تفاصيل الحياة اليومية. المطبخ، كانت مريم تطهو الطعام بطريقتها الحديثة، فتنقدها الأم بحدة: هذا ليس الطعام الذي يحبه أحمد، أنت لا تعرفين ذوق زوجك. الخصوصية، كانت الأم ترى أن إغلاق باب غرفة أحمد ومريم جفاء وإقصاء لها، فكانت تدخل دون استئذان في أي وقت. القرارات، إذا اشترى أحمد لزوجته هدية تغير وجه الأم، وإذا أراد الزوجان الخروج لنزهة شعرت الأم بالإهمال وافتعلت وعكة صحية ليبقى أحمد بجانبها. نقطة الغليان، الامتحان الصعب. وقعت مريم في حيرة شديدة، فهي متعلمة وتعرف حقوقها الشرعية وتعلم أن من حقها الاستقلالية، لكنها في نفس الوقت تحب أحمد وترى دموعه الحائرة بين إرضاء أمه التي يرى الجنة تحت قدميها، وبين إنصاف زوجته التي استأمنها بكلمة الله. في أحد الأيام تصاعد الخلاف بسبب تدخل الأم في تربية طفلهما الأول عمر. صرخت الأم في وجه مريم قائلة: أنت تريدين عزل ابني عني وسرقته، إنك بلا أصل. هنا لم تتحمل مريم الكلمة وبكت بكاء مريرا، وتوجهت إلى غرفتها وانتظرت عودة أحمد لتطلب الطلاق أو الانفصال السكني فورا. عندما عاد أحمد وجد جبهتين مشتعلتين، أمه تبكي وتقول: إما أنا وإما هذه المرأة في البيت، وزوجته تبكي وتقول: لم أعد أحتمل الإهانة وضياع كرامتي. التحول، الحكمة واللجوء إلى الدين. جلس أحمد مع نفسه ليلتها يقرأ القرآن، مرت عليه الآية الكريمة: وعاشروهن بالمعروف، وفي نفس الوقت استشعر وعيد الله في عقوق الوالدين والآية: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. علم أحمد أن الحل ليس في الانحياز بل في الحكمة الشرعية. ذهب في اليوم التالي إلى شيخ المسجد وعرض عليه المشكلة، فأمده الشيخ بخطة مبنية على فقه المعاملات في الإسلام. أخذ أحمد زوجته مريم على انفراد وقبل رأسها وقال لها: يا مريم،
أنت زوجتي وحبيبتي وظلمك حرام، وأمي مفتاحي للجنة وعقوقها جهنم. أسألك بالله وبأخلاق الإسلام أن تعينيني على برها، ولك علي ألا أسمح بإهانتك مجددا، وسأجعل لك جناحا مستقلا تماما في البيت له قفله الخاص ونصف الراتب تحت تصرفك، ولن أسمح لأمي بالتدخل في خصوصياتنا، بشرط أن تقابلي إساءتها بالإحسان رغبة فيما عند الله. وافقت مريم إكراما لزوجها وطمعا في أجر الصابرين، مستحضرة قوله تعالى: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. الثمرة: انقلاب السحر على الساحر. بدأت مريم خطة الإحسان الشرعي. الهدية: أصبحت تشتري للحاجة فاطمة هدايا في المناسبات، وتدعي أن أحمد هو من اشتراها، فتقول لها: أحمد يحبك جدا يا أمي وهذا من ماله. الكلمة الطيبة. كلما تذمرت الأم أو انتقدت الطبخ، تبسمت مريم وقالت: تعلمت منك يا أمي، ونحن بلا بركتك لا نسوى شيئا. حافظ الغيبة. كانت تنصح أحمد دائما بأن يأخذ أمه في نزهة بمفردهما ليشعرها أنها ما زالت الرقم واحد في حياته. مرت أشهر والحاجة فاطمة تراقب هذا الصبر والتحمل. حاولت مرارا استفزاز مريم لتثبت لابنها أنها سيئة، لكن مريم كانت كالجبل، ترد بالإحسان والدعاء لها بالشفاء وطول العمر. النهاية المؤثرة: دمعة الندم في الشتاء. أصيبت الحاجة فاطمة بجلطة مفاجئة أقعدتها الفراش وأفقدتها القدرة على الحركة لأسابيع. في هذه الأزمة بكت بنات الحاجة فاطمة أخوات أحمد، وتملصن من خدمتها بحجة انشغالهن ببيوتهن وأولادهن. ما التي وقفت تحت قدمي الحاجة فاطمة؟ إنها مريم. كانت مريم تغسل لها ثيابها وتطعمها بملعقتها، وتقوم على نظافتها الشخصية بكل حب ودون أي تذمر، محتسبة الأجر عند الله لإسعاد زوجها. في إحدى الليالي استعادت الأم وعيها الكامل ونظرت إلى مريم وهي تدلك قدميها المتورمتين بالزيت الدافئ. انهمرت الدموع من عيني الحاجة فاطمة، وامتدت يدها المرتجفة لتمسك برأس مريم وتجذبها نحوها وتقبلها، وقالت بصوت متهدج: سامحيني يا ابنتي، ظلمتك وظننتك عدوى، فكنت لي ابنة بارة وأقرب إلي من لحمي ودمي. رضيت عنك إلى يوم الدين، وأسأل الله أن يقر عينك بأولادك كما أقررت عيني بالصبر علي. بكى أحمد الذي كان يقف خلف الباب يراقب المشهد، وعلم أن بيته لم يبنى بالقوة أو العناد، بل بني بالفقه والصبر والاحتساب. ومنذ ذلك اليوم تحول البيت إلى جنة، وصارت الحماة تدافع عن الكنة حتى ضد ابنها نفسه. استمرت الأيام والشهور في ذلك البيت بعد تلك الليلة المؤثرة، ولم تكن توبة الحاجة فاطمة مجرد عاطفة عابرة أنجبتها لحظة المرض، بل تحولت إلى منهج حياة جديد. تعافت الأم بفضل الله ثم بفضل الرعاية الفائقة التي حاصرتها بها مريم، وعندما استردت عافيتها وصارت قادرة على المشي مجددا، رفضت تماما أن تعود إلى سابق عهدها في إدارة البيت بالتحكم والسيطرة. أصبحت الحاجة فاطمة هي خط الدفاع الأول عن مريم، فإذا ما وقع خلاف عاد وخفيف بين أحمد وزوجته، كانت الأم تنحاز فورا إلى الكنة وتقول لابنها بلهجة صارمة ومحبة: يا أحمد، استوصي بمريم خيرا، فإنها جوهرة في بيتك، والله لا أرضى أن تغضبها. تحول هذا الموقف من الأم إلى درع أمان لمريم، وجعل أحمد يزداد حبا لزوجته وإجلالا لأمه التي أثبتت أن كبر السن لا يمنع الإنسان من مراجعة نفسه وإحقاق الحق. ولم يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل امتدت بركة هذا الصبر والتحول الشرعي إلى العائلة الكبرى. عندما رأت أخوات أحمد بنات الحاجة فاطمة كيف أن زوجة أخيهن تملأ البيت حبا وتكرم أمهن بالرغم من كل ما سلف، شعرن بالخجل من تقصيرهن السابق، وبدأنا في تحسين علاقتهن بمريم. وتحولت جلسات العائلة في نهاية كل أسبوع من ميدان للقيل والقال والمشاحنات إلى روضة من رياض التراحم والود، حيث تجلس الأم في الصدر وتحوطها مريم وبناتها بالحب والتقدير. مرت السنوات وكبر عمر الصغير، ورزق الله أحمد ومريم بطفلة أخرى أسمياها فاطمة تيمنا بجدتها. وفي أحد الأيام جلست الحاجة فاطمة في شرفة المنزل تجمع أولاد أحمد حولها، ونظرت إلى مريم التي كانت تصنع القهوة في المطبخ وتبتسم لها، فقالت للجراند شيلدرن بصوت دافئ: يا أبنائي، اعلموا أن هذه البيوت لا تعمر بالحقوق والواجبات الجافة وصراخ الأنا، إنما تعمر بكلمة الله والتغافل والدفع بالتي هي أحسن. أمكم مريم علمتني وعلمت هذا البيت كيف يكون فقه الصبر، فاحفظوا لها هذا الفضل. وكانت مريم تسمع الكلمات وتكتم دموع الفرح والامتنان لله في صدرها،
وعندما حان الأجل وتوفيت الحاجة فاطمة بعد سنوات من الاستقرار، ماتت وهي راضية تلهج بالدعاء لمريم حتى آخر رمق في حياتها. وبقي أحمد ومريم يعيشان في ذلك البيت المبارك، يحكيان لأولادهم قصة الصبر، وكيف أن امتثال أمر الله وتحكيم شرعه في لحظات الغضب كفيل بأن يحول أشد العداوات ونيران الغيرة إلى ينابيع من الرحمة والمودة التي لا تنضب. حصاد الصبر وبركة الدين. ترسو سفينة هذه القصة على شاطئ الحقيقة واليقين، لتترك لنا ولأجيالنا درسا لا ينسى في كيفية إدارة البيوت ورعاية العلاقات. إن قصة أحمد ومريم والحاجة فاطمة تخبرنا بلسان الحال لا المقال إن البيوت المسلمة لا تبنى بالتشبث التام بالحقوق الجافة، ولا بصراخ الأنا، ولا بعناد من ينتصر على من، وإنما تبنى بالتغافل والرحمة وهضم حظوظ النفس ابتغاء مرضات الله. لقد أثبتت مريم بحكمتها وصبرها أن المرأة الصالحة ليست فقط من تطيع زوجها، بل هي من تعينه على بر أهله وتكون له سندا في دينه ودنياه. وأثبتت أن سلاح الإحسان أقوى بكثير من سلاح الرد بالمثل، فبالكلمة الطيبة والابتسامة الصابرة استطاعت أن تملك قلب حماتها وتغير فكرها. وفي المقابل تجلت عظمة الدين في رجوع الحاجة فاطمة إلى الحق عندما رأت صدق المعاملة، لتؤكد أن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء، وأن الاعتراف بالفضل لأهله هو شيمة النفوس النبيلة. إنها دعوة لكل بيت مسلم يعيش تفاصيل هذا الصراع الخفي أو الظاهر أن يحكم شرع الله، وألا يستسلم لخطوات الشيطان الذي يفرح بتفريق البيوت. فما أجمل أن تنتهي معاركنا الداخلية بعناق حار ودمعة ندم ودعوة صادقة بالرضا، لتظل بيوتنا محاطة ببركة الله، عامرة بالحب وممتدة بالأثر الطيب إلى يوم نلقاه.